السلام عليكم. السلام عليكم الشباب، لاباس عليكم بخير؟ شحال لاباس؟ اخر حصه كنا حبسنا فاش حبسنا في كنا حسبنا بعدا الكارلاج، الغوفيتمون. داكوغ. كنا حسبنا الغوفيتمون الى دونك سون نبدا اوديو الى اليوم قال عندك لوتوكاد؟ لا والله ما عرفت أستاذ. عندك لوتوكاد يمكن ما عرفت شنو عندك دابا، ما عرفتش. المهم ما عندكش الميتري، ما هذا تقري الميتري اليوم. صافي أستاذ، اسمح لي. ماشي مشكل، يلا. الوغ الوغ عندنا حسبنا الغوفيتمون اون غري سيرام. دونك حسبنا لي سوسول. داكوغ. بيان سور لو غري سيرام تيكون متر كاري، انا نديرو ان بتيت رابيل. من بعد حسبنا الكراج اولا ريد شوسي، حسبنا لي تا هو الكارلاج ديالو. ابخي طلعنا البروميير ايطاج، حسبنا لي صالون، حسبنا لي سو ديالهم، المسائل ديالهم، بروميير ايطاج جوسكا ايسي. داكوغ. ابخي دزنا لدوزيام ايطاج وحسبناها حتى هي دوزيام ايطاج. دونك لقينا بريسك واحد 345 متر كاري ديال كارلاج غير سيرام. ابخي دزنا لا بلانت. شنو هي البلينتا؟ حتى هي البيريمتر اللي كيكون ديال سميتو ديال الزل اللي درنا، كنديرو ليه البلينتا ديالو في جناب ديال الدار. دونك حسبنا توني سول. دونك هو بيان سور البلانت كتحسبو متر لينيير، عقلوا هاد المسألة متر لينيير. حسبنا السوسور لي شوستي البوطوات، داكوغ، متر لينيير. درنا طاق طاق طاق، طلعنا البروميير ايطاج دوزناها، طلعنا دوزيام ايطاج. هنا باش نشوف الغوفيتمون هنايا اوني اوبليي سور سول. داكوغ، بقينا لي زيسكالي ما دوزناش لي زيسكالي. داكوغ، البالكون خصنا ندوزو لي زيسكالي. المهم حنا دوزنا لا بلانت، ها هي بروميير ايطاج دوزيام ايطاج سالينا هادشي اللي عندنا. دونك نحاولو ناخدو ليها واحد الكولور اللي هو بحال هادو. انا توتال بلانت سي بون. دونك نحاولو ناخدو ميم كولور. داكوغ، انا هوب. دونك من بعد نمشيو نحسبو لي زيسكالي. داكوغ، غوفيتمون بور اسكالي. غوفيتمون ديال زيسكالي تا هو تيكون بوحدو. الوغ غوفيتمون بور اسكالي. الوغ نديرو غوفيتمون pour escalier. Le revêtement pour escalier. D'accord. Attends, 14. Désolé. Mais revêtement pour escalier. Copier. Ajouter le revêtement là. Alors, on a le présent. Revêtement pour escalier. D'accord. Non, de revêtement pour escalier. De la grouper. Par l'air. Voler. C'est bon. On a de la partie les en. Donc, revêtement pour escalier. Les escaliers, je ne peux la marche, contre-marche. Donc, on a les marches. C'est bon. On a la marche. On a là. Ça va. Aussi une marche. D'accord. Je fais de la marche. Je fais 110.
110 110 110 donc bien sûr on a pour glisser x fois le gérant fait 0,30 donc غادي نبقاو هنا نجليسيو هادي comme ça oh non Jean contrôle Z Jean هادي إلا بغيتي ترجع تدير contrôle Z alors on a le contre marche ça هو عندنا 64 normalement ولا 65 contre marche alors فيهم 110 elle a 0,17 0,17 نحسبوا la surface 0,17 d'accord c'est bon شنو عندي هنايا ديال لي مارش كيبقى ليا البلينتا هادو خصنا نحيدهم دونك فو سوبريمي هادو داكوغ هنايا خصنا نزيدو لي مارش ديالنا موديفيو هادي سوبريمي هادي نعاودو نجمعو لي مارش ديالنا من الريفيتمون دونك كناخدو جوسكا ici نديرو لا سون داكوغ دونك شحال واش عندنا 413 من بعد هنايا نزيدو بلينتا حتى هي ناجوتيو لا بلانت ديالها ديال لي مارش داكوغ لي اسكالي اسكالي الوغ اسكالي الوغ نمشيو دابا لو بلان نشوفو عندنا شحال خصنا ديال البلينتا ديال لي اسكالي كونتيني الوغ نشوفو كيفاش نديرو لي اسكالي دونك خصنا نشوفو لو لينيير فينالمون لي اسكالي ديالنا سون لا لي اسكالي نحسبو هاد لابارتي ندورو معاها هنا ندورو هكدا حتى لهنايا عاوتاني نبقاو غاديين تنحسبو داكوغ بالنسبة للريد-شوسي لو ريد-شوسي عندي هنايا هي عندي 305 داكوغ نحاول نحسبوهم نجيو هنا نديرو 1 نديرو اونطري نو نديرو طابيلاسيون نجيو نديرو هنا إيكال ونحسبو عندي 305 بلس 281 80 plus 230 230 plus دابا دزنا le rez-de-chaussée ولا سوسة عندنا هنايا plus هي عندي 6 هنايا دوك عندي 6 دونك plus 6 هيا plus دونك عندي 6 plus 6 77 plus عندي 2 26 26 plus عندي 2 41 2 41 plus on a 2 zones ندورو هكذا دونك plus 2 80 plus 3 39 plus 3 c'est pas 3 39 plus 3 39 plus 2 26 plus 2 84 plus on a dit هذه donc normalement fois 3 تعاود donc la partie هذه هيدو هنا نديرو واحد القوس نديرو هنايا واحد 3 فوا هذه تعاود 3 فوا سي بون comme ça d'accord donc وغادي نديرو اونطري فين نعاود نرجعو عطاتنا هي سي بون هي هادي عطاتنا presque واحد عطاتنا لقينا راه هنا عندنا هاد الداخل هذا حتى هو خصو يتحسب نرجعو تاني دونك البلينتات تتكون في واحد الجنب والجنب الاخر لي دو كوتي دونك خصنا نعاودو نحسبو هاد لابارتي هادي داكوغ دونك حسبنا غوش ونحسبو لا دغوات نجيو نديرو اونطري بيان سور نرجعو هنا نديرو هوب نديرو هنا اي 1 دابا غوش ضربات
نحاول نحسبوا هاد الجهة الأخرى هادي. سي بون. دونك غنديرو هنا إيكال، نجيو نديرو إيكال ونبداو نكوطيو. ألوغ عندي كوطاسيون بيان سور هنا، فوالا من هنا حتى لهنا. عندي 2.06 2.06 بلس شوية ركز هنايا لأن خاصك تعرف اش كدير. 0.60 بلس 0.60 بلس بيان سور هنا كاين واحد 10 هي 10 هنا، دونك هنا تولي 16 بلس كوطي هنا عاوتاني 120. دونك بلس ديك 10 هي 130 بلس 130 شنو درنا هنايا؟ نعاودو شنو كلشي نعاود. دونك قلنا غنديرو الكوطاسيون من هنا. دونك شنو عندي كوطاسيون من هنا. نحيد هادو كاع باش منديرش الكوطاسيون داخل. دونك ندير الكوطاسيون ديالي من هنا عندي 2.6 ايوا عندي الكوطاسيون من هنا لهنا. حطها هنا 60. ابخي نحط الكوطاسيون من هنا. دونك شنو عندي هذا على بارتي عندي 10. دونك عندي 0.10 بلس 2.06 بلس 0.60 بلس 120 بلس 0.10. دونك حنا لقينا هاد الأولى سي بون. فوالا نمشيو للأخرى اللي حدانا نكتبو دابا لداخل. أنا غندير هنا ندير هنا بلس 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 شنو بلس كوا بلس هنا. غناخدو عاوتاني الكوطاسيون ديال هنا رابيدمون. دابا نحاول نحيد هاد الكوطاسيون هادي باش متدوخنيش. نحيد هادي هنا نمشي ندير هنا. كاين 60 هنا ولكن محسوبة عندي هنا 110. نحسب غير من هنا لهنايا من لاباس. هادي من هنا هاد كوا حتى لهاد كوا هو اللي نحسب. دونك نحط هنا 5. عندي 5 باش يبان ليكم 5.66 داير سي بون. دونك بلس 5 بلس 5 بلس فوالا بلس 0.60 بلس سي بون بلس 110 داكوغ مزيان. بلس هاد 10 هادي 0.10 داكوغ. غادي مزيان نطلعو هنا شوفوا هاد السيركل هذا شحال فيه. هو نورمالمون راه فوق 3 نحسبو غير واحد فوق 3. دونك هنا نديرو بلس نديرو 3 بلس 3 فوا 3 فوا القوس ونديرو داك الشي اللي ندير البارامتر اللي عندي هنايا. هاد البارامتر اللي هو شحال ندير هنا لهنا ندير 120. دونك 120 عندي معرفو شنو عندي هنا. عندي ندير واحد بارتي كوطاسيون 120. عندي 120 هنا شحال عندي 60 180. دونك عندي 120 و 180 120 و 60 هي 180 180 180 360. دونك فوا 300 3 متر 60 entre عندنا في هاديك الوسطاني عندي 22 سي بون. دونك هنا متر بيان سور غندير إيكال ولا باش نكريسيو غير هنا جوج مزيان. دونك شنو نحيدو هادي سوبريمي باش نعاودو التوتال ديال لينيير. شحال عندي لينيير نديرو هكا ونديرو شوفو عطاتني 312 سنتيمتر 312.60. هنا نديرو ليها زيرو باش يولي بحال بحال. دونك هنا حسبنا البلنتا حسبنا لي زيسكالي حسبنا لا بلانت ديالهم. دونك هنا اوني حنا مزيانين غاديين مزيان سي بون. دابا سيدي
نحسب هادشي هذا نحاول نيجليجيو نحيد هاد لابارتي هادي سوبريمي. فوالا دابا نشوفو شنو عندنا. نخرجو البلون ديالي نطلعو لا تيراس نحسبو لا تيراس هنا ريفيتمون تيراس حتى باش يكون الثمن ديالو بوحدو هو البلينتا ديالو. دونك نجيو هنا هاد لابارتي هادي نديرو ريفيتمون تيراس revêtement pour terrasse, la terrasse, alors terrasse, pour la terrasse, d'accord. Dans la terrasse عندنا الكارج ديسكالي داك خصنا منساوش الخطوة ديال الكارج ديسكالي. نشوفو شحال المليون هنا كنختار هنا نديرو 15 لأن خصنا نحسبو ثمنو بوحدو المسائل ديالو بوحدو. دونك بيان سور التيراس أنا كنختاري نعطي واحد لا كولور ديفيرون ناخدو ليه الموف مثلا. نجيو هنا نقلبو على لو متر كاري هو كوبيي نحطو باسكو التيراس أو متر كاري نحطو كولي متر كاري نبدلو ليه لا كولور ناخدو هادي نبدلوها لا كولور ديالها. دونك نشوفو لا سيرفاس لي عندنا هنا ديال لا تيراس. سي بون ها لا تيراس ديالنا دونك خصنا نشوفو لا سيرفاس ديال هاد لابارتي هادي. باش نحسبو لا سيرفاس ديال هاد لابارتي خصنا يا إما نقسموها يا إما نحسبو لا سيرفاس توتال ونقصو منهم هاد لابارتي هادي. داكوغ نحاولو نحسبو لا سيرفاس لي عندنا. دونك نحاولو نحسبو لي سيرفاس نحاولو نحسبو هاد لا سيرفاس هادي. دونك السيرفاس ديالنا ناخدو هاد لابارتي. دونك ناخدو واحد اللين نديرو واحد اللين هنا افيد سوبريمي نديرو واحد اللين هنا هادي ناخدو نديفيزيو هاد لو بلان ديالنا باش نرسم ليا الزاني. دابا حسبنا هاديك لابارتي كاملة مزيان نديرها باينة هادي باينة. الوغ حنا قسمنا هاد لابارتي سوبريمي. داكوغ دابا قسمنا دونك غنحسبو كل لابارتي بوحدها بالضربة. هاد لابارتي هادي دونك غادي نجيو هنا وهاد لي سيرفاس ديالنا. دونك نحسبو لي سيرفاس ديالنا باش نجمعوهم. غندي هنا دونك عندي إيكال غادي نديرو نحلو قوس انتر بارونتيز نضربو نديرو نحسبو هاد الأولى هادي هاد لابارتي 4.89 فوا 6.26 ستة القوس زائد نحلو القوس
نطلع هاد الصفر هادي الثانية دونك عندي شحال 3.34 في 3.04 قوس داكوغ بلس بحال القوس الثاني غادي نديرو 3.15 فوا داكوغ فوا 1 متر قوس بلس هذا قوس غادي نحسبو هاد لابارتي اللي بقات ليا حسبت هادي حسبت غير هادي بوحدها مزيانش نزيد واحد من هنا باش نمشي شي حاجة صفر أنا 3 ندير نديرو هنا دونك هنايا نجستو هادي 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 سي بون دونك نحسبو هاد الكوطاسيون هادي مناخدوش 1 متر نحسبو هادي نديرها باينة هاد الكوطاسيون تاهي من هنا من هنا هي لا كوطاسيون من هنا من هنا هادي هادي دونك حسبنا الأولى لا بروميير لا دوزيام لا تخوازيام هادي خصنا نبدلوها نديرو أولي دو 1 متر نديرو 4.34 هنا 4.34 بلس غادي نمشيو لحداهم هادي نديرو 2.5 فوا شحال 3.34 قوس بلس قوس نمشيو لهادي 5.19 فوا 2.67 داكوغ نطلعو هنا صغيرة هاد لابارتي صغيرة هادي نديرو هنا بلس نديرو قوس نديرو 1.95 فوا 1.19 ولا 1.20 ناخدو لي كوطاسيون اللي بغينا هنا ستون قوس سي بون دابا حسبنا لا تيراس نديرو اونطري هنا نديرو اونطري presque 80 متر كاري داكوغ 80 متر كاري 80 متر كاري داكوغ تيبقى ليا هاد كاج ديسكالي والبيوندري نديرو هنا هادي تيراس شحال فيها بقى لي هنا كاج ديسكالي نديرو 3 voiture 3 voiture la voiture 2 la voiture 2 cage d'escalier cage d'escalier c'est bon ingénieur Lyondrais donc on a bien sûr 1 شوفوا هذا alors عندي الكاج ديسكالي نجيو هنا ونديرو تابيلاسيون نديرو اكس ما درناش خويا حسبناهم كاملين اكس هنا اكس داكوغ لأن ما واضحينش يمكن نعاودهم حيت ما واضحينش نديرو تيغاس ونهبطو على لي كوطاسيون ديالهم لأن ما واضحينش في هاديك الوغ نحاولو هنايا نأجوتو ما واضحينش ندير شوية بغيت تكون شوية الوضوح نقدر نقولك هادشي مخدامش نديرو سوبريمي ناخدو هنا واحد اكس سي بون نسونطريوها اكس سونطري الفو سونطري ناخدو حنايا دوك لي هذا ليسي ولا باسيون
ما عرفتش شحال عندي تما. دونك غادي نبدا كيما درنا نديرو طابيلاسيون ونبداو كل وحده بوحدها. نديرو الاولى مثلا 489 طابيلاسيون فاش 26 الاولى. في الثانيه عندي 3.34 طابيلاسيون فاش 3.04. داكوغ نزيدو لهادي 4.34 34 طابيلاسيون 34 هنا 3.15 هنا 3.15 هنا هنايا 2.80 طابيلاسيون على 3.34 سي بون. هنايا 5.19 طابيلاسيون على 2.67. داكوغ صافي. الدرنيير هي هادي 1.99 فاش 1.19 سي بون. مزيان شوفو هنا بقاو ليا لا تيراس فيوندغي فيها 2.40 على 2 متر. داكوغ حطينا الكورتير هذا من الداخل. نشوفو من هنا لهنا 81 كورتير من هنا عندي 3.39 دونك هنا 3.39 طابيلاسيون على 2.81 سي بون. دونك يمكن غادي دوزت التراس تاعنا. نحاولو دابا نغريسيو هاد الإكس نغريسيو الإكس هنا داكوغ وندير واحد إيكال هنايا إيكال ونحاولو نضربو واحد فوا هادي فوا هادي ندير أونطخي بيان سور ونغريسيو هاداك الشي باش يعطينا كاع لي سيرفاس لي حسبت تما ونحاول نجمعهم. شوف بعدا واش هما هادو واش دوك لي سيرفاس ريال ولا واش كاين 13 متر و 10 ما باين. ماشي تكون شي أعداد خيالية 94 متر كاري مزيانة. هنايا غادي نفيزيون هاد لابارتي وندير توتال بيان سور توتال شوف فرجع على شنو حسبت توتال هوب أنا توتال ألوغ توتال داكوغ نشوف شنو حسبت هنا. نرجع غوفيتمون تيراس هنا ندير كوبيي هنا كندير دو كليك كندير كولي صافي. هنا تندير هنا بيان سور تندير إيكال تنعاود هادي باش تبقى عندي التوتال تنكوبيي هادي نهبط هنا كندير كولي سي بون. نختار لا كولور بحال كيما درت ديالوش بقى لي طوب ديال دونك عندي بريسك 94 متر كاري أو 95 متر كاري ديالاش ديال غوفيتمون. هادي لا تيراس شنو ندير فيها وهذا التواتور ديال ليسكالي وهذا البيوندري سي بون. باقا لي دابا البلينتا ديالو بلينتا بلانت ناخد هادي كوبيي نحطو هنا كولي بلينتا ديالش ديال هاد الكاج الآخر ديال كاج بلينتا بلانت ديال تيراس بلانت تيراس نشوف البيريمتر ديال داكشي كامل. دونك بيان سور متر لينيير هنا ام متر لينيير. الوغ نديرو عاوتاني عندنا لا تيراس نحسبو ليها نديرو هنا ونحل ندير إيكال وندور على داك البيريمتر. راه ديجا عندي هنا دونك ندير إيكال نمشي للبلان ديالي هنا ندير إيكال نمشي للبلان ديالي نشوف شنو عندي. نبدا
كاين حتى من غادي يدوز. نبداو من هاد نبداو من هادي نشوف هادي 1.95 شادة الكوتاسيون ناقصة عندي هاد الكوتاسيون عندي واحد خطأ هنا لا ماشي سوبريم كونترول زد الكوتاسيون مشداش عندي مزيان نعاود هاد الكوتاسيون رابيدمون باش نفتحها عندي من هنا حتى لبرا عندي 2 متر 20 شتيوها يبان فيه صحوها دونك نحل هنا نرجعو لاش آخر وحدة في لاطيراس 2 متر 20 نعاود نرجع نشوف شكون اللي وصلنا فيها عندنا متر 19 هاهي متر 19 متر 19 هاهي متر 19 عندنا 2 متر 20 هادي خصها تصحح 2 متر 20 2 متر 20 سي بون صافي 2 متر 20 غتصحح الراس هنايا بلا صافي دونك نمشيو نشوفو لو بلان ديالنا ديال إيكال نشوفو هادي عندنا نبداو من هادي 240 دونك 240 بلس 4 بلس حنا كنحسبو البارامتر غاديين شنو لدينا 26 بلس 1 متر بلس 3 34 بلس 3 صفر 4 صفر 4 بلس 1 متر plus 1 mètre, voilà, plus, donc 1 mètre, 3 صفر 4 plus 1 mètre, voilà, plus 3, 15, plus 1 mètre, plus 2, 89, plus 3, 34, plus 3, 34, هي هاد لابارتي, plus جوج 67, plus هي 3, plus نديرو مع الباب plus 1 19 plus 2 20 هاك هادي دونك تلقى ليا هداك الباب هاد الباب هذا فيه شي 1 متر نحيدو هنا نحلو هادي نديرو مو وليد 1 20 نحيدو نديرو 1 ديال الباب هاهي عندي تقريبا شي 40 متر لينيار تيبقى ليا نطلعو السطح نديرو التيراس درنا التيراس خصنا نديرو بجوج كوبيي ندخلو هنا نحطو هنا كولي غنديرو واحد غنسميو واحد نديرو حتى البينتا فوق السطح دونك هنا ساهل باش نديرو طابيلاسيون درنا إيكال هادي شنو هذا عندي جوج 81 نديرو غير جوج راديات فوا هكا جوج 81 بلس 339 في القوس ونديرو اوكي 12 متر كاري هنا نديرو إيكال غادي نديرو 2 فوا في القوس حيت البارامتر باين 240 بلس 2 متر في القوس نديرو اوكي هنا لقيت لي فالور ديالي هنا عندي لاطيرال دونك هادو غادي نجي ندير هنا إيكال نضرب هادي فوا هادي توجور تنخدم سميتو هاد البلان ديالي ندير هادو نجمعهم ندير الصوم ديالهم ندير إيكال هنا كليكي على هادي نكوبي هادي كوبيي نحطها هنا كولي هنا اش غنديرو نفيزيوني قلنا فيزيوني شي كاملة وغادي نديرو توتال كوا شوف عندي توتال شنو عندي توتال بلانش تيراس هاهي نسيليكسيوني هادي كوبيي ونحطو هنا على كولي ناخدو لا ميم كولور ناخدو لا عندي ديجا راه مسيليكسيوني ناخد لا بارتي وكاينه لا كولور ديالها كوم سا غادي نكون حسبت البينتا ديالي هاكا هانتوما حسبت البينتا ديالي او راني مزيان دونك حسبت شنو حسبت اليوم حسبت الريفيتمون ديال لا تيراس دابا
حسبت البلينتا كملت البلينتا ديال السطح ديال الدار ديال الدروج. حسبت لي زيسكالي هما لي زيسكالي زدتهم لي مارش لي كونتر مارش. دونك غوفيتمون بور اسكالي دخلنا مومون داكوغ. نحيدو اكس غوفيتمون بور اسكالي باش يبانو لان غوفيتمون بور اسكالي نديرو لي مارش كونتر مارش. بيان سور مشينا حسبنا لهم البلينتا ديالهم دخلنا معاهم. طلعنا لاتيرات حسبنا لها الروفيتمون ديالها متر كاري. من بعد حسبنا البلانش ديال لاتيراس ومن بعد حسبنا التوتال بلانش ديال البلانشات ديال التيراس وديال الطواتور هما بيان سور كاين لو متر كاري كاين لو متر لينيير كل وحده وسميتو ديالها. هادو دخلناهم ميم كولور لان هذا عنده علاقه مع هذا. دونك نقدروا نديرو البلينتا ديالها نديرو هنا 15 1. دونك اتون نديرو 15 إلا ما عطاتنيش نحاولو نردوها. اتون هاكا كوبيي نمشيو ل فورما سيلول ردوها تكست نديرو اوكي. هنايا غنحيدو هاد الكتابه اللي عندنا ونديرو 15 داكوغ. وغادي نديرو 15 باش تكون داخله معاها 15 لان داخله مع البلينتا ديالها. وهنايا حتى هادي 14 اللي كنا درنا هادي غوفيتمون 13 نديرو حنايا هذاك الغوفيتمون 13 نجيو حنا نديرو لنا 13 باش تكون تابعه ليها 13 13 بيان سور ما عطاتنيش هي. نحاولو نسوبريميوها نكوبيو اخرى هاد اللي خدينا كوبي هادي كوبيها بلا ما نموديفي نحطوها كولي او لا كولي سي بون. هنايا درنا 13 13 نبدلو لا كولور نحطو هادي ونديرو كوبي دي بروبريتي. دونك عندي 13 باش تفهمو شنو درت. عندي 13 غوفيتمون وملي مشيت للبلينتا درت لها 13 سي بون باش تكون عندي واضح 13. ابخي مشيت درنا الغوفيتمون بور تيراس. غوفيتمون سيتادير الزليج داك الزليج غادي تكون داك الزليج حمار اولا على حساب لي طونشيتي حتى هي. لي طونشيتي راه كتكون ديجا حسبنا طونشيتي ديجا حسبناها. نشوف دوزناها فوالا ايطونشيتي ميغال دوزنا ايطونشيتي دون دو موتي. دونك درنا لا تيراس هي مزيانه لي بالكون مزيان حنا خدامين مزيان. وهنا دوزنا الجليج ديالنا السطح والجليج الاخر داكوغ سي بون. بارك عليكم هاد الحصه حتى الحصه الجايه ان شاء الله غنخدم معكم. يلا تبارك الله عليكم الحصه الجايه ان شاء الله نخدموا لا بانتور. يلا تبارك الله عليكم وبسلامه.